السلام عليكم. اذا غادي نكملوا الشباب. دونك قلنا دبل في من ليطا انيسيال ليطا فينال، عوضنا بي توجور في اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم، كنمشي نجبد العلاقه اللي كتربط البريسيون او لا تمبيراتور، ومن هنا كنجبد بي وكنعوضها. داكوغ. الان نومبر دو مول كونستانت، الار لا كونستانت دي غاز بارفي راها كونستانت، تي كونستانت. شكون قالها ليا؟ قالتها ليا هاد لا ترانسفورماسيون باللي راها ايزوتيرم. داكوغ. دونك اش غيولي عندك هذا؟ غتولي هذه كتساوي هي موان ان ار تي لانتيغرال من لو فوليوم انيسيال لو فوليوم فينال ديال اش؟ ديال دي في سور في. داكوغ. دونك نقدر نكتبها هكا سو كي امبليك كو دبل في ايغال موان ان ار تي l'intégral من في initial ل في فينال ديال 1 sur في دي في. ياك شحال البريميتيف ديال 1 sur في؟ هي ln في. البريميتيف ديال 1 sur x هي ln x. دونك هذه غتساوي هي موان ان ار تي لوغاريتم نيبيريان ديال من؟ ديال في entre l'état initial et l'état final. C'est bon. Alors, اش غيولي عندك؟ le travail W égale moins N R T ln ديال اش؟ ديال V final sur V initial. ou bien هذه غتقولوا لي نتوما كيفاش درنا ليها وحاولوا تصيفطوها ليا في ميساج صافي. ou bien W le cas d'une transformation réversible isotherme راه هو moins N R T logarithme népérien ديال la pression initiale sur la pression finale. D'accord. Donc voilà l'expression ديال le travail dans le cas d'une transformation réversible isotherme. Et voilà. C'est bon. Donc انا دابا غادي نعطيكم واحد لا ريزومي زوينه ديال لو طرافاي. نكملوا باقي لي اون اوتر ترانسفورماسيون، باقي عندي واحد لوتر ترانسفورماسيون. دونك دابا غندوز لو كا دون ترانسفورماسيون ريفرسيبل ادياباتيك. Petit d, transformation adiabatique plus réversible ou يكون gaz parfait. يكون un gaz parfait. La transformation كطرى لواحد الغاز parfait. D'accord. في هذا لو كا شوف لو travail شحال كيولي كيساوي. Donc dans ce cas le travail W égale P final V final moins P initial V initial sur gamma moins 1 avec gamma هي هادشي غنشوفوه من بعد سي بي سور سي في اللي كيتسمى coefficient de la place. coefficient de la place هادشي غنشوفوه في لي غولاسيون دو ماير de la place. دونك هادشي راه غنشوفوه. وبالنسبه لهادي لا ديمونستراسيون ديال هادي فوار تي دي. داكوغ. اي حاجه خاصنا نعرفوها منين جات. دونك هادي الشباب دونك ديمونستراسيون غتشوف لي تي دي اللي غنخدم معاك الله يرضي عليك. ديمونستراسيون هاد الاسبوع ان شاء الله غنديروا فيه ريمونطادا لهاد الموديول. ديمونستراسيون فوار تي دي اللي غنخدم معاك. دونك شعارنا لا للحفظ، اي حاجه نعرفها منين جات. سي كلير. اليزي. دونك دابا pour une transformation ماشي réversible irréversible, c'est-à-dire le travail est réversible. يعني الغومارك 3 اجي معايا دابا نديرو لا غومارك نيميرو 3. لا غومارك نيميرو 3. Remarque numéro 3. Remarque 3. Dans le cas d'une transformation irréversible. تبع معايا وانا في الاخر غنعطيك واحد الريزومي زوينه غادي تعجبك. يلا. Dans le cas
dans le cas d'une transformation كيفاش دايره irréversible. وديجا قلنا شنو هي transformation irréversible، يعني كنمشي من ليطا انيسيال ديكيليبر نيشان ليطا فينال. داكور، كنمشي من ليطا انيسيال ديكيليبر ديريكتومون ليطا فينال، سيتادير هذاك البريسيون اللي كناخذ ديال ليطا فينال. سي كلير؟ دونك في هذا لو كا كيكون لو ترافاي irréversible, le travail irréversible égale moins P final كتخرج V final moins V initial. Voilà l'expression ديال le travail irréversible. D'accord? Le travail irréversible. اجي معايا نديرو ديك لا ريزومي اللي قلت لك. اجيو معايا الله يرضي عليكم نديرو ديك لا ريزومي في التمارين، غادي يبان لكم هادشي اكثر ان شاء الله. كيف ما قلت لكم انا ديجا وعدتكم، دونك ما غيمكنش نخلف بالوعد ديالي، خاصني نكمل معكم لو بروغرام. وان شاء الله غندير معكم واحد اللايف غنخدموا فيه الترموديناميك دو ا زد كامل يعني ها وجد لي راسك هاد السيمانه ان شاء الله. يلا هاد العطله نستغلوها مزيان. اجي معايا بوغ لو ترافاي، دابا ريزومي غندير. دونك لو ترافاي شفناه شحال ياك. اجي معايا غنمسح هنا واحد اللعيبه مهمه. اشنو قلنا؟ يلا لو ترافاي دبليو شنو قلنا؟ هو موان الانتيغرال ديال اش؟ ديال بي اكستيريور دي في من لو فوليوم انيسيال لو فوليوم فينال. اجيو معايا الله يرضي عليكم. دونك عندي جوج ديال الحالات، عندي اشنو جوج ديال الحالات؟ الحاله الاولى تكون عندي ترانسفورماسيون irréversible، والحاله الثانيه تكون عندي ترانسفورماسيون ريفرسيبل. دونك نبداو هنا غندير اون ترانسفورم تي كتعني ترانسفورماسيون صافي ريفرسيبل، وهنا شنو عندي؟ ترانسفورماسيون اي ريفرسيبل. دون لو كا دون ترانسفورماسيون irréversible شنو هي دبل في؟ شحال كتساوي؟ في هذا لو كا دبل في ايغال اشنو؟ موان بي فينال V final moins V initial. D'accord? وديجا ترانسفورماسيون ريفرسيبل راني شرحتها في الشابيتر 2. مفاهمين؟ ترانسفورماسيون ريفرسيبل في هذه الحاله قلنا بي انتيريور راه هي بي اكستيريور. داكور؟ راه هي بي، يعني دبليو في هذه الحاله شنو كتساوي؟ هي موان الانتيغرال ديال بي دي في من في انيسيال لفي فينال. داكور؟ دونك في هذه شحال شفنا اون ترانسفورماسيون كيفاش دايره؟ الا كان عندي ترانسفورماسيون ريفرسيبل ايزوكور شحال هي؟ دبل في زيرو، حيت ايزوكور في كونستانت دي في زيرو. دونك هنا كنا لقينا بلي دبل في شحال كتساوي؟ زيرو. ها هي ياك. اجي معايا بوغ اون ترانسفورماسيون ايزوبار، بوغ ترانسفورماسيون كيفاش دايره؟ ايزو بار. اش قلنا؟ بي كونستانت تخرج من الانتيغرال. شحال كنا لقينا دبل في؟ لو ترافاي لقيناه هو موان بي في فينال موان في انيسيال. ياك باقي عاقل معايا على هادي؟ غنكادري بالحمر باش يبان لكم مازال عاقلين. ها هي فوالا. اجيو معايا عاوتاني كنا شفنا اون ترانسفورماسيون كيفاش دايره عاوتاني؟ ترانسفورماسيون ريفرسيبل ايزوتيرم. ياك ايزوتيرم. في هذه الحاله شحال كنا لقينا لو ترافاي؟ راه باقي قدامكم، راه هو دبل في ايغال موان ان ار تي لوغاريتم نيبيريان ديال في فينال سور في انيسيال، اولا موان ان ار تي ال بي انيسيال سور بي فينال. وهذه قلت لكم ديروها وصيفطوها ليا. داكور؟ ها هو ليكسبرسيون ديال اش؟ ديال لو ترافاي، اولا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك بلوس ريفرسيبل. وهاد الترانسفورماسيون تكون كتوقع لان غاز بارفي. ها لو ترافاي ديالنا بي فينال في فينال موان بي انيسيال في انيسيال سور غاما موان 1 افيك غاما كتساوي سي بي سور سي في اللي هي كويفيسيون دو لا بلاس. داكور؟ فوالا الريزومي ديال لو ترافاي. سي سا لو ترافاي. داكور؟
دونك خاصك تعرف منين تكون كتقرا في لينونسي نهار الامتحان ديال ليكزيرسيس، فهو الاستاذ كيعطيك واحد لي زانديس يقول لك عندي ترانسفورماسيون ايزوكور او لا ايزوبار او لا ادياباتيك او لا. دونك هذوك لي زانديس كنسطر عليهم وكنقول اشنو كيعنيو. داكوغ ادياباتيك كيو ايكال زيرو، ايزوكور في كونستانت، ايزوبار بي كونستانت، ايزوتيرم تي كونستانت. سي كلير؟ فوالا هذا هو ليكسبرسيون ولا ديال لو ترافاي في كاع تقريبا لي ترانسفورماسيون. غندوزو دابا لا شالور كيو. داكوغ غادي ندوزو لا شالور كيو باش ابخي نديرو لو بروميير برانسيپ. اي فوالا البروميير برانسيپ غنديرو فيه حتى هو البروميير لوا د جول، دوزيام لوا د جول، وغنشوفو فيه لونطالبي لي ريلاسيون دو مايير. دونك هادشي كامل غنديروه ان شاء الله. اليزي دونك فوالا هذا ما كان. ندوزو دابا لا شالور كيو. غنمسح لو طابلو باش ندوز لا شالور كيو. Deuxièmement, la chaleur Q. Deuxièmement, la chaleur Q. غادي نبدا معاكم petit 1, transfert de la chaleur sans changement d'état. Petit 1, ولاد 1 نجيبها هنا. Transfert de la chaleur sans changement d'état. ايوا نشرحوا شنو كتعني هذا الشيء اللي قلت لكم. نشرحوا يعني كندير واحد لو سيستيم تhermodynamique كيدير لي واحد ترانسفير دو لا شالور sans changement d'état. هاد ايطا هاد ليطا هادي سون شونجمون ما كملتهاش. سون شونجمون ديتا سيتادير ليطا فيزيك. داكوغ هادي راه اشنو كتعني ليطا فيزيك ديال هذاك لو سيستيم تhermodynamique وبيان ديال هذاك لو كور اللي كيدير ان ترانسفير دو لا شالور. هادي راه كتعني ايطا فيزيك، الحاله الفيزيائيه يعني ما كتبدلش. سيتادير كيدير un transfert de la chaleur. عندي واحد لو ليكيد كيدير transfert de la chaleur ما بين واحد ليطا انيسيال وواحد ليطا فينال، فكيديرها بلا ما تبدل ليطا فيزيك ديالو. يعني ما كيوليش غاز، كان ليكيد كيبقى ليكيد، اولا كان غاز كيبقى غاز، كان غاز في ليطا 1 كيبقى غاز في ليطا 2، كان ليكيد في ليطا انيسيال كيبقى ليكيد في ليطا فينال، كان سوليد في ليطا initial كيبقى سوليد في ليطا فينال. داكوغ دونك في هذا لو كا هذا كي هذاك لا شالور اللي كيترانسفيريها ليا داك لو سيستيم او بيان اللي كتيشونجا هي هذه اللي ديفيني باغ دون لو كا دون ترانسفورماسيون سون شونجمون ديتا. هذيك لا شالور ديفيني باغ كو ايغال ام سي دلتا تي اللي هي سي كبيرة دلتا تي. Avec M c'est la masse, C c'est la capacité calorifique massique, delta T c'est la variation de la température entre l'état initial et l'état final. D'accord, donc غادي نقدر نكتبها هكا، نقدر نكتبها هي C كبيرة T final moins T initial. اجي معايا نتريتي هادشي شنو كيعني. داكوغ اجي كل وحده نحط المعنى ديالها ولا لونيتي ديالها. اتونسيون نحط حتى لونيتي. دونك كيو سي لا شالور، كيو هي لا شالور. لونيتي ديالها يا اما كتكون اون جول او اون كيلو جول او لا او بيان اون كيلو جول او لا اون كالوري ولا بالكالوري. في الترموشيمي كتخدموا بها بالكالوري. داكوغ بالنسبه ل ام
هي لا ماس يا إما كتكون en kilogramme ou en grammes. D'accord. C صغيرة c'est la capacité calorifique massique هي la capacité calorifique massique كتكون en joule par Kelvin fois le kilogramme ou en kilojoule par Kelvin في الكيلوغرام. داكوغ. بالنسبة للسي كبيرة هاد السي كبيرة إلا لاحظتي راه هي ام سي هادي كتسمى لا كاباسيتي كالوريفيك دو كور ديال الجسم ماشي ماسيك لا كاباسيتي كالوريفيك ديال لو كور كتكون en joule par Kelvin ou bien en kilojoule par Kelvin. D'accord. بالنسبة لدلتا تي هي la variation de la température entre l'état initial et l'état final. La variation de la température entre l'état initial et l'état final ou كتكون en Kelvin. D'accord. كتكون بالكيلفين. C'est clair. Allez-y. كتكون en Kelvin. يلا. Voilà l'expression de Q. Alors, remarque numéro 4. Et وصلنا ل 4 دابا. عندي واحد لو سيستيم كيدوز من واحد ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال. داكوغ. عندي واحد لو سيستيم تيرموديناميك كيدوز من واحد ليطا انيسيال اللي هي ليطا 1 عندها بي 1 تي 1 في 1. هاد ترانسفورماسيون كدوز بواحد لو فوليوم كونستانت. مفاهمين الشباب؟ فين كدوز ليا ليطا 2 ليطا نيميرو 2 عندها بي 1 عندها عندها بي 2 عندها تي 2 و في 1 راه هي في 2. داكوغ. سيتادير هنا كان واحد ليشونج ديال لا شالور كو ياك ليشونج ديال لا شالور اللي كيكون في هذه الحاله كنسميه كو في. اش كنسميه كو في؟ علاش كو في؟ لان في كونستانت. مفاهمين؟ سيتادير هاد كو في اشنو كتساوي لك؟ هذيك كو في اشنو كتولي تساوي؟ كو في كتساوي ام سي في تي 2 موان تي 1 اللي كتساوي سي في كبيره في تي 2 موان تي 1. داكوغ. هادشي غادي نخدموه بزاف في التمارين باش تفهموا. دونك هنا اجيو معايا نسميو هاد سي في الصغيره الشباب هادي كتسمى لا كاباسيتي كالوريفيك massique à volume constant. Capacité calorifique massique à V constante. وهذه كتسمى la capacité calorifique de corps à volume constante. هذه كتسمى la capacité calorifique ديال من دو كور ديال داك الجسم افي كونستانت صافي كنسميها كيو في ايكال ام سي في دلتا تي. بعض المرات كيكونوا كاتبين لكم هنا ان سي لا ميم شوز ام سي في ولا ان سي في. داكوغ. في الترموشيمي كديروا ان. سي كلير. اجي معايا دابا لا رومارك نيميرو 5. رومارك 5. شوف معايا هاد لا رومارك هاد لي رومارك هاد الملاحظات راه مهمين بزاف. رومارك شحال الرقم ديالها؟ 5. يلا 5. زيد. دابا كنمشي واحد لو سيستيم كيمشي ليا من واحد ليطا 1 ياك ليطا 2. فهاد ليطا 1 عندي واحد لا بريسيون بي 1 عندي واحد لا تمبيراتور تي 1 وعندي واحد لو فوليوم في 1. هنا
كتبقى بي 1 هي بي 2 يعني بلي